تحية من هنا من جهاز الرياضة العسكرية، الدورة المجمعة للبقاء في الدوري الممتاز المصري لكرة السلة 2010-2011. الإنتاج الحربي يفوز 76-67 على نادي الشمس. وسعدنا أن يكون معنا المدير الفني كابتن عبد الحميد النمرة، المدير الفني نادي الإنتاج الحربي. كابتن حميد، أقول لك ألف مبروك. أعتقد المباراة كانت جيم صعبت شوية، بعد كده غيرت تغييرين وبعد كده تايم أول، رجعت المباراة تاني كورة الرابع. والله الحمد لله، الحمد لله علينا، الحمد لله رب العالمين. وعلى فكره الموضوع مبقاش كتيره صغيره، فرقه كبيره، ومش عشان اخر الدوري يبقى فرقه وحشه، لا فرقه كويسه جدا، فرقه مجتهده وبتلعب. طبعا ما فيش اي مرة واحد عزم انت عليك لود طبعا كمان عندي اصابات كتير جدا على فكره. انا عندي طبعا الخمسه بتاعتي ده ما كانش اوقات عنده قطع في ايديه، هو اللاعب اللي كان خمسه اللي عندي مش موجود. عبد العزيز مفيش من طبعا الاجنحه العاليه جدا منتخب مصر برضه مصاب له. عندي ابراهيم مصاب، عندي معظم في خمس لاعبين بيلعبوا مصابين. فبفضل الله رب العالمين احنا يعني بننهي الموسم بشكل افضل واحسن. نحمد ربنا على يعني على الانتصار والفوز على البقاء، الحمد لله رب العالمين. يعني ربنا يخليك يا ابني، ربنا يخليك. مشاهدينا الكرام، مستمرين مع حضراتكم. الانتاج الحربي يفوز 76-67 على الشمس ويؤكد بقائه في الدوري الممتاز الف. ويسعدنا ان يكون معنا لاعب الانتاج الحربي الكابتن ابراهيم عبد العزيز. كابتن ابراهيم، بنقول لك الف مبروك. مباراه الشمس تقدم عليكم نهايه الكوارتر الثالث، خسرت 2 فصل كده، ويعني قدرت تجيب المباراه معنا صح. طبعا الحمد لله رب العالمين. يعني الدوري السنه كان جامد جدا، وكان بدايه الدوري يعني احنا كنا ماشيين كده كمان، كاسبين الجزيره بطل الدوري، وكاسبين الشرطه والسبورتنج والجيش. الحمد لله رب العالمين. لكن هي الضغط بتاع الثوره خلى الناس الجيش والتمرين وكده، طبعا مستوانا نزل في اول المباريات. بعد كده الحمد لله مع التمرين وكده قدرنا يعني نتدارك الموضوع ده، والحمد لله يعني كسبنا النهارده. يعني اعتقد مباراه النهارده طمنتكم خلاص، ضمنتوا بقاء في الدوري الممتاز. قدرتوا بقى يعني تقدروا اي كده من الصوت تحصيل حصل بالنسبه لكم ان انتوا تشوفوا الموسم الجديد. احنا من قبل المباراه، احنا المباراه تحصيل حاصل كان فرق بيننا وبين الشرقيه الدخان 3 ماتشات. لما خسروا من الجيش احنا خسر كان تحصيل حاصل يعني ان شاء الله. فالكوتش يلعب بكل الناس عشان طبعا يعني كل يستفيد بكل اللعيبه. يعني حضرتك الف مبروك، ربنا يبارك فيك. مشاهدينا الكرام، مستمرين مع حضراتكم، واكيد ايضا هيكون معنا الكابتن ايمن ناجي لاعب الانتاج الحربي. كابتن ايمن، بنقول لك الف مبروك. الله يبارك فيك، الله يخليك يا رب. الحمد لله. يعني لعبت المباراه نفسك شويه؟ في الاول طبعا في الكورة الثالث بدايتها كانت وحشه قوي، اللعيبه ريحت طبعا. الحمد لله يعني الناس اللي نزلوا في الكورنر الثالث والرابع كملوا كويس لحد ما خلصوا الحمد لله. الشرقيه الدخان فرقت معاكم وطلع الجيش خلتكم احنا امبارح قلنا يعني المفروض الفرق فكه طبعا. كان الشرقيه هي اللي عندها الحافز بحيث ان هم كانوا يكسبوا 3 ماتشات، والانتاج الحربي يخسر 3 ماتشات في ماتش فيصل. فاللعيبه نازله طبعا مريحه الاربع فرق استثناء. محدش قادر يلعب مش قادرين طبعا وبتاع. فالحمد لله ربنا كرمنا النهارده ان الجيش كسب الشرقيه، واحنا الحمد لله يعني اكدنا برضو ان احنا النهارده الحمد لله كسبنا الشمس. فكده اتحسمت يعني طبعا ارض بدر الشرقيه وزين الشمس الاثنين برضو متعبين جدا بصراحه، وربنا يكرمهم ان شاء الله باذن الله ويكرمنا السنه الجايه باذن الله. الله يبارك فيك، شكرا، الله يخليك طبعا. مشاهدينا الكرام، مستمرين مع حضراتكم وفعاليات الدوره الاخيره لتحديد من يبقى في الدوري الممتاز المصري لكره السله 2010-2011. وساعتها هيكون معنا لاعب الانتاج الحربي الكابتن حازم ناصر. كابتن حازم، الف مبروك. ربنا يخليك. كابتن المباراه كنت ماشيين يعني ثقه برضه وقعتكم شويه الشرقيه خلاص. لو انتوا كسبتوا تزودوا فيعني خلوا المباراه كانت تهرب منكم مباراه الشمس، وكانت المباراه كل جيم في المشكله ان النهارده بقى عارف انت لما عرفنا ان الشرقيه نازلين فالناس ريحت شويه وخلاص. فبقينا بنلعب يعني كده. بس الحمد لله الكوتش يعني ضغط علينا في الاخر وقال لنا لازم نرجع، والحمد لله رجعنا تاني الماتش يعني. اللعيبه عندكم في سرعات، طلع الكبار، طلع الشوكه، طلع الجزار، لعب اللعيبه الصغيره ده اللي فرق طبعا. ده شغال معانا. وبعدين الملعب هنا برضه الحلقه دي عاليه شويه، فرقت معانا قوي. ممكن تبقى دوله جميله. شايف السله كابتن، شايفين يعني الفرق كلها مش خايف يعني انتوا كسبتوا كتيره بطل الدوري، شايفين في تغيير في السله بشكل كبير. انا شايف ان الفرق في الفتره الاخيره دي بقت كلها قريبه من بعض. يعني ما كانش الاول، كان الاول الجزيره وكده والاهلي لازم يكسب 20 بونت. لا دلوقتي انا كله قريب جدا من بعضه. بس احنا المشكله الفتره اللي هي بعد الثوره دي احنا عشان ريحنا شويه، فهي دي اللي قللت المستوى شويه. مشكورة جدا، وأقول لك الراجل ده
مشاهدينا الكرام مستمرين مع حضراتكم كابتن احمد رابع شوكت نجم منتخب مصر والزمالك والانتاج الحربي الحالي يقول لك الف مبروك كابتن. كابتن شايفين النهارده خبره برضه كان ليها عامل سواء انت او قيدار مع اللعيبه اللي عندكم الصغيره فيها سرعه. الماتش صعب شويه ويقدر يجيب شويه فرق وقدرتوا يعني كابتن عبد الحميد سرع الملعب شويه ابتدى يريح النتيجه بس الخبره تاني عشان يوقف الملعب. والله طبعا تعليمات كابتن عبد الحميد هو طبعا خلانا ان احنا ننهي الجيم تاني في الكوارتر الرابع. احنا كنا ماسكين الجيم الاول والثاني بعد كده حصل دروب لان في برضه يعتبر ان الدوري خلص والناس برضه مجهود عالي. كل اسبوع بنلعب 3 ماتشات مفيش راحه. فالنهارده الحمد لله بعد الكوارتر الرابع الحمد لله قدرنا ان احنا نكون جيم تاني تعليمات كابتن عبد الحميد. ممكن يعني الفرق بقى قاعدين يقول لك اللي فيه احتمال يبقى فيه ناس هنصعد ناس دوري ممتاز نعمل دوره مجمعه. انت شايف الافضل ايه بخصوص حضرتك؟ يا ريت احنا بنشجع الاتحاد المصري يا ريت ان هو يخلي الموجة فرقه ويصعد معاهم فرقتين تاني. مش حد يصعد من غير لعب يعني عايزهم يلعبوا مش مشكله هو بس اهم حاجه يزود عدد الدوري. يعني احنا 12 فرقه بيلعب 8 فرق لعبوا دوره مجمعه 4 فرق برضه كانت عمليه صعبه. بنلعب 4 فرق رحنا لعبنا رايح جاي وبعد كده دوره مجمعه. لا احنا يا ريت يكون العدد اكبر من كده هون يبقى في تنافس اكبر يبقى في عدد الدوري الممتاز اكبر واحسن يخلي الخبرات بتاعت اللعيبه تزيد اكتر. حضرتك جدا والف مبروك. متشكر جدا برضه. مشاهدينا الكرام كانت هذه فعاليات يوم من ايام الدوره المجمعه لكره السله لتحديد من يبقى في الممتاز الف ومن يهبط الى الممتاز ب. مباراتان فاز في طلائع الجيش في المباراه الاولى على نادي شرقية الدخان وهي المباراه الثانيه يفوز نادي الانتاج الحربي 76-67 على نادي الشمس. اشكركم على حسن المتابعه لفعاليات هذه الدوره.